اهلا بيك، الله يخليك، رحم الله، الله يحفظك. عمو تعبان، جاي هنا تتسوق، شنو جاي تسوي؟ والله دور نسوان. شنو والله باو الرمل، يعني ابو مولده كهرباء ما تنطفي وجاي باو على حب الله. على حب الله. شلونهم العالم هنا؟ النسوان شلونها هنا؟ حياة ورد، ماكو احلى منها، عيشه جيدة جدا ونعمه الله وخير من الله. انت ابو منو؟ ابو علي. ابو علي، ام علي وين؟ ام علي بكربلاء. جاي دور نسوان بكربلاء. انا هنا قاعد فوق ومرتي بكربلاء وعندي مولده فوق وقاعد هنا، تنطفي الكهرباء اروح اشغل. انت مكان عملك قاعد. اي بعملي، تعال صدقت انت دور نسوان؟ لا دا اقول لا ما مبين عليك. لا عمي الرجال. طيب ابو علي، اقوى حكاية ممكن تذبها المراة شنو الكلمة اللي تقولها؟ صلي على النبي، تقولها فدوى الله ايش قد حلوة، شنو؟ والله قلها روح للفدوة وارجع بتاكسي. هذا عمري. زين انت وجهك بشوش هواي. الحمد لله، طاقة بشلاق والله. ام علي ايش قد تغار عليك؟ والله 99%. اي واذا ضاع القط العب يا فار، قط هنا الفار هنا. إيه. بس عندك جرأة مو طبيعية. هي ماخذ ثلاثة كفيت العباس. عليك العباس. وحمي. ليش؟ ثلاثة ماخذ. ليش؟ والعباس وذاك رابعة اخذ. وين ما يصير. عندك فلوس يعني وزنقين لو شنو؟ فلوس ما ينشبع من النسوان عمي، قوة هو الله خلقنا إن. والله خلقهن شنو؟ الله خلقنا إن واحنا خلقنا الله إلهن. يا يمه. شرع الله يروح عنا، هذا شرع الله. الله طبق شرع الله بحذافيره. في السواقة واحد بعد ما طل عندنا فتوى نمشي بيها احنا. بعد عمري. اي والله بعد روحي، شو اسوي؟ انا اشكرك يا عم. بعد قلب عزيزتي، بعد روحي.